قعدوا يراقبوه 24 ساعة، بياكل ايه، بيشرب ايه، رايح فين، جاي منين، لغاية لما قبضوا عليه الرئيس الفنزويلي مادورو وهو نايم جنب مراته تحت الأرض في حصن منيع في كاراكاس. ما الجواسيس موجودة في كل حتة. أمريكا استخدمت كل القوات البحرية، البرية، الجوية في القبض على مادورو ومراته اللي ملهاش ذنب. الرئيس الأمريكي ترامب قال إن فنزويلا مش عارفة تدير إنتاج النفط، على الرغم من إن فنزويلا نفسها بتمتلك 20% من احتياطي النفط العالمي، وده غير العقوبات الاقتصادية اللي فرضها أمريكا على فنزويلا، وطبعا أثرت على مستوى المعيشة للسكان. طبعا في سكان هاجروا وفي سكان فضلوا قاعدين بيعانوا من المعيشة. ترامب كمان قال إنه بيحاول يرجع جزء من أصول النفط الأمريكية المسروقة اللي حصلت عليها أو سيطرت عليها فنزويلا، وإنه هيجيب شركات أمريكية بتعرف بقى تدير صح، وكمان هيعالج البنية التحتية اللي وصفها بالمتهالكة، وساعتها يقدر يبيع للي هو عايزه، سواء كانت روسيا أو الصين اللي هم أصلا حلفاء فنزويلا. وعلى الرغم مش دي التهمة الموجهة لمادورو، لكن وجه له تهم تانية بعيدة تماما، تهمة الإرهاب والإتجار وتهريب المخدرات. وبعد اعتقال الرئيس الفنزويلي ومراته تم ترحيلهم على متن سفينة أمريكية علشان يوصلوا لنيويورك حين تقديمهم للمحاكمة العادلة. ترامب كمان قال إن أمريكا هتدير فنزويلا لحين الانتقال السلمي للبلاد، وقال إن العملية دي كانت مفروضة من 4 أيام، ولكن بسبب الطقس أو ممكن يكون رأس السنة أجلها شوية، وبكده تكون أمريكا سيطرت على كل ثروات فنزويلا اللي أهمها النفط والغاز، ده غير الحديد والذهب والألمنيوم والأخشاب، وغير طبعا موقعها الجغرافي المتميز على البحر الكاريبي.